كنت تفكر في صناعة سخان ماء كهربائي مجاني من أدوات بسيطة مثل هذه الصور أو مقاطع التي تراها على اليوتيوب أو الإنترنت، فأنصحك بمتابعة الفيديو إلى الأخير لتعرف الحقيقة الكاملة. هل هذه الفيديوهات حقيقية أم أنها مجرد خداع؟ جميع تلك الصور التي رأيتموها في بداية الفيديو هي هذه الفيديوهات نفسها، وكل هذه الفيديوهات تشرح طريقة واحدة لصناعة هذا السخان المجاني الكهربائي، لكن كل فيديو يختلف عن الفيديو الثاني بزيادة بعض الإضافات، وأؤكد لكم بأن تلك الإضافات فهي غير مهمة، وسوف أثبت لكم جميع هذه الاختلافات في هذا الفيديو، وسوف أريكم الطريقة الأصلية بطبيعة الحال. لكي نقوم بتسخين الماء في المنزل نحتاج إلى دلو أو وعاء أو سطل، سواء كان مثل هذا الشكل أو مثل هذا الشكل أو أشكال أخرى، المهم أن يكون سطل مملوء بالماء. كذلك نحتاج إلى بريز أو فيش كهربائي أو قابس، سواء كان مثل هذا الشكل أو مثل هذا الشكل. سوف نقوم بالشرح على هذا البريز أو الفيش أو القابس الكهربائي لأنه الأكثر شهرة ولدى العديد من الناس مثل هذا. كذلك لكي نقوم بتوصيله مع السطل نحتاج إلى سلكين كهربائيين. سلكين كهربائيين كيفما كان نوعهما، المهم أن يخرج اثنين من الأسلاك خارجين من الفيش أو القابس أو البريز ومتجهين مباشرة إلى السطل أو الإناء المملوء بالماء. هذه هي الطريقة الصحيحة لتسخين الماء بدون منازع. نعم، كما سمعتم، هذه فقط هي الطريقة الصحيحة لتسخين الماء بالمجان في المنزل وبالكهرباء، يعني وبالقابس وبالفيش الكهربائي فقط. بريز أو فيش كهربائي أو قابس كهربائي كيفما كان نوعه تجد لديه اثنين من الخيوط أو تقوم بتركيب له اثنين من الخيوط، أحمر وأزرق أو أسود ولا يهمنا، المهم سلكين تقوم بتعريتهما وإدخالهما في السطل المملوء بالماء. كن متأكد بأن الماء سوف يسخن. والآن سوف أقوم بالشرح لكم يعني الإضافات أو التغييرات التي يقومون بها هؤلاء الأشخاص في فيديوهاتهم، يعني يقومون بعمل تعديلات على هذه الطريقة الأصلية. هذه التعديلات كما قلت لكم فهي بدون فائدة. مثل هذه التعديلات هنالك من يقوم بتغيير القابس أو الفيش أو البريز من هذا النوع إلى النوع الآخر. ومن بين الطرق المشهورة جدا في اليوتيوب وفي المواقع الانترنت هنالك من يستعمل شفرات الحلقة، يقوم بربط شفرة الحلقة من سلك واحد وشفرة الحلقة من السلك الثاني ويقوم بإدخالهما في كأس وليس سطل، يعني يقوم لك بعمل كأس ويظهر الكأس أنه يقوم بالغليان الماء الذي بداخله، مما يجعلك تصدق أن الماء يسخن بسرعة، لكن كن متأكدا أنها نفس الطريقة الأولى التي شرحت لك، فقط تلك شفرة الحلقة فقط هي زائدة ليست إلا. هنالك نوع آخر من الفيديوهات، هنالك من يقوم بإضافة مسامير أو براغي يقوم بتلويتها أو طيها على الأسلاك الكهربائية، يقوم بإضافة إما مسمارين أو 3 مسامير أو 3 براغي أو 4، مما يجعلك يعني تصدق تلك الخدعة، لكن كن متأكدا كذلك نفس الطريقة الأصلية، فقط هذه المسامير أو البراغي فقط هي إضافات لا محل لها من الإعراب. وهنالك نوع آخر من الفيديوهات، هنالك من يقوم بعمل سكاكين مثل هذا الشكل يقوم بلفها على الأسلاك الكهربائية، مما يجعل المشاهد ينخدع ويصدق أنه يمكن للسكاكين أن تسخن الماء بسرعة، لكن كذلك فهي نفس الشرح وهي لن تقوم بتسخين الماء ولا أي شيء، فقط الطريقة الأولى، وهذه السكاكين فقط إضافة ليس إلا. هنالك أنواع أخرى قاموا بعمل يعني ملعقة أو ملعقتين قاموا بربطهما كذلك مع الأسلاك، وبطبيعة الحال يقومون بخداع المشاهد بطبيعة الحال، يجعله يصدق أنه يمكن للملاعق أن تسخن الماء بسرعة، لكن كذلك نفس الطريقة الأولى التي قلت لكم، فهذه الملاعق لا تسخن الماء ولا أي شيء، فقط الطريقة الأولى، وهذه الملاعق فقط إضافة ليس إلا. كذلك هنالك أنواع من الفيديوهات أخرى تقوم بعمل أنبوب بلاستيكي وتقوم بلف عليه السلك، مثلا السلك الأول أو السلك الثاني تقوم بلف عليه هذا السلك بطريقة مختلفة عن الفيديو السابق، المهم يقومون بلف السلك ويقومون بتغيير الأنبوب أو الأنبوب البلاستيكي. كذلك هذه الطرق جميعها فهي فقط مفبركة وليست لها محل من الإعراب، وإنما فقط يعني ليست لها فائدة، والطريقة الأصلية هي التي شرحت لكم في بداية الفيديو. كذلك من بين الفيديوهات يعني المخادعة هي من يقوم بعمل خشبة ويقوم بلف الأسلاك عليها ويجعل المشاهد يصدق أنه يمكن تسخين الماء بسرعة، لكن كذلك فهي تجربة فاشلة. وإذا كما رأيتم أصدقائي شاركت معكم أغلب أو أشهر الخدع التي يقوم باستعمالها أشخاص في اليوتيوب أو مقاطع الإنترنت عن طريقة عمل سخان كهربائي مجاني سريع ويسخن الماء في ثواني. كل هذه الطرق التي شاركت عليها فقط هي إضافات ليس إلا، بينما الطريقة الأصلية والصحيحة والتي هي بطبيعة الحال فهي خطيرة جدا هي هذه التي ترونها أمامكم، فقط إناء أو سطل أو دلو أو أي جهاز نقوم
ملئه بالماء بطبيعة الحال يجب أن يكون من البلاستيك، وبريز أو قابس أو فيش كهربائي كيفما كان نوعه، سواء كان من هذا النوع أو الأنواع الأخرى، نقوم بتوصيله مباشرة بالكهرباء وإدخال تلك الأسلاك في الماء وسوف يسخن الماء. هذه الطريقة الأصلية، بينما جميع تلك الطرق فهي إضافات ليست إلا. المهم، أرجو أن ينال الفيديو إعجابكم. رجاء لو أعجبكم الفيديو ادعمونا بعمل الإعجاب، اشتركوا في القناة، فعلوا الجرس لتوصلوا دائما بأحدث وأجدد الاختراعات. إلى اللقاء، نلتقي في الفيديو القادم إن شاء الله.